حبيبي من بيوم خطوبة صاحبتك طبيت لابوك ايش قلت له؟ قلت له ثارن الشيلات تسمع هاي ابوي؟ ايه المارد تهبيتك يريدونها. اليوم زفتها واخذوها يهلهلون. وعاشت ايدك خي بيت ظنونها. ام فلان راح تهد لحيل. ارد اخلف لك قصيدة بلونها. من خذوها بيوم زفتها اندعيت رب خل تنساني لا يأذونها، ورب عوضنا بمثلها هي كون بك قبل السبعة ويردونها. والنعم انت وكيل يا وكيل يا وكيل اللي يقبل يخصمونها. ولا تجيبوني بعد طار الزواج، ولا تجيبوني بعد طار الزواج. انا حالف والحسن ما اخونها، انا حالف والحسن ما اخونها. Likey.